الله بها جميعا. انا عم بسوق ونفس الوقت عم بحاول اقرا فقراءة سريعة. انا كمان ما فهمت كل شيء ولا عرفت اقرا صح. سلامتكم، الله يحفظكم جميعا، والله يجيبكم كل انواع الخير والرزق والنجاح والفرح لكم ولكل حبايبكم دنيا واخره. قبل ما يجيبوا الي، انا طالع من الصناعية الاولى ورايح على البيت 45 دقيقة، الساعة 4:36. الله يحفظكم جميعا. ما شفناكم بالعين بنشوفكم بالقلب. هلا في كاميرات كمان شوي بيصيدوني. هاي اهل المطعم البيك، لما بتجوا عنا في الخبر كمان اهلا وسهلا. هاي البيك موجود، كل شيء مطاعم موجودة، مطاعم يمنية، سورية، أردنية، كل شيء موجود. يلا God bless you all, love you all. We always pray God that He give you everything good to you and your beloved one in this life and other life before He give it to me. Health, wealth, happiness, teaching, money, everything.